هلا بنلعب شغلات مفيدة. لك لا لا تلعبوا، روحوا مثلا، روحوا رياضة، روحوا امشوا بالشارع. لو مشيتوا بالشارع هذا مفيد، هيك الهوا يضرب فيكم، تشوفوا الخلق. بتعرفوا يا جماعة لكم شغلة، لما بكون مكتئبة عن جد والله، لما بكون مكتئبة وين بروح؟ بروح بين الناس والخلق، بشوف مثلا هالعيلة مع الأولاد. مو أنا إنسانة يعني صار لي 8 سنين مو شايفة أهلي، مثلا أشوف العائلات هيك بفرح، بفرح لما بشوف الناس عايشة وهيك. الله شو حلو. هاي قصدها مثل رياضة، رياضة لعب. عيونك راح تقصد كمان. الله يسعد قلبك يا كاو، والله ما بتقصر. انتي بعدك عايشة؟ لا مثلي سنة زمان ورجعت، رجعت لأنشر رسالتي، أنشر رسالتي اللي لازم توصلكم. لازم سوي شي مفيد. ترى على فكرة لكم شغلة، انتم ما لكم أحسن من حدا. أنا بالفترة هاي 6 شهور عرفت إنه ما في حدا أحسن من حدا، فيكم توصلوا أي شي بدكم إياه، ما تفكروا حالكم أقل من حدا أبدا. كلكم بتقدروا تسووا كل شي عملوه هدول الناس. وين كنت مختفية؟ شو صار؟ والله ماني مختفية، موجودة، بس قللت فتح هيك، كنت شوي. رسالة والله هاي ما رسالة بالله، حياة أمك احكي ضميرك يا يسعد دينك. تافه اختراع شي تافه، تصيروا ملياردية وتيجوا تدعموني. ايش فيكم؟ كويش جنان مالك بجنن. الله يسعد قلبك. انت ما غيرك اللي كنت تنامي على ال live صح؟ انا بعمري ما نمت على ال live يا كنان، شو عم تطلع علي اشاعات انت كمان؟ ناقصني اشاعات انا؟ انا انام على ال live؟ ابدا بدها هلا شوي بس بحط راسي بنوم. بشتوني نمت يا جماعة، ما تفيقوني. ربي انت يا جوجو، لك الو ولك الو. تنعسي بقصد. انا بنعس بس ما بنام، بضل بسوي على ال live ايه، بنعس الناس كلها ايه، بس انه نام على ال live ابدا ابدا مستحيل اسويها. كويس دينك. انت بالنمسا؟ جوجو لما ترد انت تعال زعلانه منك لانك مدريدي. خلاص لك كيف بعين وقحه بتقول ايه انا مدريدي قدامها؟ انا بحكي انا برشلونيه، بتحكي انا مدريدي. عالصدام كاوا للصبح، يسعد دينك يا كاوا. كاوا انت برشلوني لو مدريدي؟ ما تغلي. انت بانسبورغ؟ لا انا بفيينا. انت يا بنت الحلال ما غيرك؟ انت بنت الحلال كله الا زعلك يا جوجو. ولك الو ولك الو. سراق شو بك مشان الله بس فهمني. طب مو احسن ما تكتب oui oui كبس؟ مو احسن؟ ليش هي oui oui؟ وتكبس برشا العظم سعد امك. هيك بدي اياكم، شوفوا برشا بيعرف يلعب. شو بدكم بالليل مدريد؟ والله ما بيعرف شو الطابة. انتو شوفوا بكرة، انتو شوفوا بكرة مين بده يربح. بزقوا على وشي اذا ربح ريال، بزقوا كلياتكم، تعالوا قولوا تفو. لا لا مو كلياتكم، يعني كم واحد بس بكفي. كلكم بتصير كتير، يعني ممكن تصير معجزة ويربح، يعني حظي وبعرفه، يعني أنا حظي وبعرفه. تروح نتفرج على المباراة؟ ايه بدي اروح اتفرج على المباراة أنا. شلون العظم يا زلمة؟ شو عم بتقول؟ لماذا؟ قلي. بدي عم استنى بس كاوا، خلينا نشوف هذا وإيش ليش ضل هذا الأصفر لازم نكسره. ام شكرا ورداتك. لك العنوان الخاص. okay لا لا نحن في محل انا والبنات بدنا نروح عليه، انا وصديقاتي البنات. مو ثلاثة هون عايشين، ثلاثتنا بدنا نروح على مكان يعني نحضر مباراة. لك باران، باران انت ما؟ لاني بس مكتوب بارا وما كتبوا كمان. وين نحضر المباراة؟ ما ادري وين ما بدكم نحضروا، احضروا بالبيت بصير. رانو سعدينك يا ما في جولات اليوم كتر. والله يا أمي قاعدة هلا هيك حابة اتسلى مع الناس. ايه انت بتفتح لايفات؟ ما شاء الله عندك 74,000، عم تفتح لايفات انت؟ رانو شكرا. ورد عادتك اسود، نص ال live بيعرفني يلي هون. جماعة بتعرفوا هذا اللي اسمه كنان شي؟ عم نقول نص ال live بيعرفني. والله شكله ما حدا بيعرفك. لا. طب ليش عم تسألني بدي افتح جولات؟ كان بدك تطلع أو شي. خلص رح افتح كافيه بسميه جوجو مشان تضلي تيجي. أو تخيلوا حدا يفتح، مو جوجو، تخيلوا حدا يفتح مقهى ويسميه جنان. مقهى جنان. اخ اخ قلبي قربانو سعد امك برانو. والله عن جد بجنن. يوم رايحين على مقهى جنان، تروحوا معنا؟ ترى على فكرة بحس انه اسمي ما في منه كتير. انتو بتشوفوا اسمي في منه كتير؟ كبارانو ورداتك اسود يا وقربان. تعالوا نحكي كلمة. بتشوفوا اسم جنان موجود كتير؟ فادي يسعد صباحك، شكرا. يلا جوجو بشوفك على خير، سلام لك. وين داري قاعدين ترانا؟ احكي طمنا عن اخبارك، وين وصلت ساعة؟ لو حتى لك حتى لو في كتير انت الاساس، اذا صرت ملياردير مشان نطلب ايدك. ايش فيك؟ سعد صباحكم مليان ساعتك. اسمي مميز اجمل اخت. سويها هيك عشان سوي هيك. بس شوفوا ترى والله العظيم عن جد بدخن، بس والله من قهري. عندي السفرة لازم اجهز لك. انا عم اقول لك صرت ملياردير ولا لسه مشان اطلب ايدك؟ باران ورداتك سعد دينك. هذا باران نزلنا دستة ورد، دستة بتوزع على الكل. هو شكرا يا هو. اكيد بيج باران كاو سعد دينكم يا سعد دربكم. نحن كل شيء زهقنا من كل شيء. الله يا كنان انت خارج التغطية. ترى على فكرة اسم جنان وكنان بيشبهوا بعض، ما صح؟ بس حرف ال K وال J. روح غير اسمك، ما بدي حدا يشبه اسمي، خاصة واحد مثلك نفسية.